السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم اعزائي مشاهدي قناه البيضاوي للمعرفه والعلم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديده. غادي نحاولوا نتقاسموا فيها موقع جديد على غرار المواقع اللي تقاسمناهم في الفيديوهات السابقه. فموقع اليوم على خلاف المواقع السابقه اللي كنا كنبارطاجيو معكم، اللي كانت خاصه بواحد الفئه عمريه متقدمه نوعا ما، كنقولوا في من الاعدادي للفوق، الثانوي، الجامعي، وكذلك المواقع الثقافيه. فاليوم غادي يكون الموقع ولا الموقع ديال اليوم عنده واحد الطابع خاص، هو انه كذلك يشمل حتى الفئه الناشئه، وهذه هي الفئه اللي كنا ربما ما تطرقناش ليها بزاف في المواقع اللي بارطاجيناها معكم. فاليوم ان شاء الله غادي يكون موقع خاص، ماشي خاص مي كاينه فيه هذه القضيه ديال كاين فيه الفئه العمريه الصغيره، من الابتدائي، الفئه ديال الابتدائي الا بغينا نقول. فالمعلومات المتوفره في هذا الموقع فجلها فهي كتدخل في في المقرر الدراسي ديال التلاميذ، مي الاساتذه اللي كيقراو بطبيعه الحال فهو حيت هو موقع فرنسي، دونك اساتذه فرنسيين بواحد البيداغوجيه معينه نقدروا نقولوا فرنسيه. ثاني حاجه، هذا الموقع ما كيشملش فقط على البروغرام ولا المقرر الدراسي، وانما في هذا الموقع كتلقى بزاف ديال الفيديوهات اللي هي ثقافيه وممتازه بالنسبه لهذه الفئه العمريه، اللي منها غادي تعاونهم لاكتساب ثقافه معينه. كذلك الشيء الثاني المهم هو انه اكتساب اللغه، غادي تساعدهم اكتساب اللغه. باش كتعلم واحد اللغه بديزاكتيفيتي ولا بانشطه ولا بانشطه ربما ثقافيه اللي هي من عند كما كنقولوا من عند هذوك الناس اللي بغيتو يتعلموا اللغه ديالهم، فهي كتكون ممتازه. دونك فاليوم الموقع علاش غادي نبارطاجيه معكم؟ اول حاجه كما قلت لانه كيتميز بالطابع الثقافي ديال الموقع، الحموله الثقافيه اللي كاينه في الموقع ولو بارطاج اللي كاين في الموقع. غادي تصادفوا في هذا الموقع من بعد ما غادي نبريزونط لكم طبعا البلاتفورم كيفاش دايره، غادي تصادفوا طبعا كاين بعض المحتوى اللي هو خاص، خاص بمنخرطين في مكتبات معينه او لا في جمعيات معينه، لكن اغلبيه ديال الدروس فهي متاحه مجانا للكل ونقدروا نستافدوا منها. فدونك نحاولوا نستغلوا هذا لو كونفينمون بالابرونتيساج اللي هو لابرونتيساج اكتيف. حاجه ثانيه فهو ماشي غير الموقع، ماشي خاص غير بالفئات الناشئه، مي كذلك حتى بالفئات الاخرى، حتى الناس الكبار، فهو متنوع. غير انا غادي نحاول نوريكم دي ميثود ولا الطرق باش الاباء يقدروا يقلبوا في الموقع ولا يبحثوا للابناء ديالهم على اشياء اللي كتخص هذيك الفئه الناشئه، حيت هما اللي ما بارطاجيناش عليهم شي موقع اللي ممكن يستافدوا منه في هذا الكونفينمون. وبالنسبه للناس الناس الكبار فهما قادرين انهم يكتشفوا الموقع ويحاولوا يكتشفوا المحتوى الثقافي المتواجد فيه. فدونك نحاولوا نمشيو للموقع ديالنا. Donc voilà le site web les contrôlés, donc c'est www.lumini.fr. D'accord, donc tu tapes donc l'adresse et puis ça sort un site web qui a l'interface dialo. Donc nous allons voir comment peut-on exploiter le site HADA. On a dit donc voilà que le site HADA c'est de l'enseignement gratuit pour le primaire, le collège et le lycée, d'accord. Donc les trois catégories ou les trois tranches d'âge elles peuvent bénéficier de ce site web, d'accord. Donc يقدروا يستافدوا منه. puisque قلنا ان هاد لا فيديو هادي انا درتها على حساب الناشئه ولا الاطفال الصغار، فدونك غادي نمشي ندخل للبريمير نحاول نكتشف في البريمير شنو كاين فيه، داكور. دونك لوغسك جونطر هنايا لو بريمير بيان سور تيعطيني هنايا سو سون لي نيفو دو بريمير. Donc on a la maternelle qui est une CP, l'ابتدائي الأول, CE1, CE2, CM1, CM2, d'accord. Donc les classes moyennes et les classes élémentaires, d'accord. Donc c'est بحال التحضيري الثاني الثالث الرابع الخامس, d'accord. Donc un peu pareil à ce هادشي اللي عندنا تقريبا في المغرب. Et voilà, donc هنايا donc tu choisis le tranche d'âge اللي بغيتي نتا. donc انا غادي نحاول نشوف ندخل هنايا باغ اكزومبل هنايا لا ماتيرنيل, نشوف كيس كاليا في لا ماتيرنيل. Donc lorsque je clique sur la maternelle كتعطيني هاد le site web. donc في la maternelle كيعطيني هنايا هاد les onglets كاع كلهم في la maternelle نقدر نستغلهم. donc il y a des jeux pour la maternelle هنايا, donc ça me donne des jeux, d'accord.
je peux apprendre l'anglais نقدروا نتعلموا الانجليزيه d'accord يعني هنايا شويه دونك هنايا pour la découverte de l'art مثلا بغيتي سميتو نكتشفوا شويه ديال الفن ايتترا بغيتو تعلم الالفابي دونك هنايا بديفيرون ستيل ولا بديفيرون ميثود ولا برسوم يعني نقدر نتعلم l'alphabet. Donc هنايا كاين لو بليزير دو لا ليكتور. انا غادي نحاول نشوف هنايا هاد لو بليزير دو لا ليكتور. جو في كليكي باش نشوف شنو غادي يعطيني هنايا اكزاكتومون. فوالا دونك هنايا سا بو كو فو رونكونطري هاد لو بروبليم هذا ان هاد لو كونتوني ولا هاد المحتوى ديال هاد لا بارتي مثلا هنايا ما غاديش تبان عندي حيت انا في المغرب داكوغ. نورمالمون هذا سي ديديي لي فرونسي دونك سي ان سيت فرونسي. واش كاين شي موين باش نقدروا نستافدوا حتى حنا غراتويتمون من هاد لوفر هادي؟ بيان سور كاين ان موين. دونك انا جو في فير ولا جو في افيكتوي لو موين. جو في شونجي كنسمعوا هنايا جو في شونجي لو في بي ان باش يكون عندي بحال لو في بي ان ديال فرنسا داكوغ. دونك جو في يوتيليزي لو في بي ان ديال فرنسا. دونك بيان سور اللي ما عندوش الفي بي ان ولا اللي ما كيعرفش فيحاول يدير لي هنايا في لي كومونتير ديروا لي ان كومونتير باش نعطيكم يعني لو لوجيسيال باش تخدموا في بي ان. او بيان غادي تلقاو هنايا الفوق في يعني في هاد لا فيديو غادي تخرج لكم واحد العلامه ديال الاستفهام فيها لا فيديو. تلقاو حتى لو لين في لا ديسكريبسيون باش ديال لا فيديو اللي كتشرح كيفاش نقدر نتيليشارجي ولا ندير واحد اللوجيسيال ديال لو في بي ان باش يمكن ليا نستغل هاد لا بارتي هادي داكوغ. دونك لا في لا ماتيرنيل دونك هنايا انا عندي لو في بي ان ديال لا فرانس. جو بو هنايا نمشي دونك لا ليكتور اوتوماتيكمون لورسك جي شونجي لو في بي ان دونك هاد لا فيديو هادي غادي تخدم عندي هنايا داكوغ. دونك في الاول ما بغاش تخدم حيت عطاتني لا زون جيوغرافيك ولا البلاصه فين كاينين حنا سي بعيده على اولا ماشي كونفونابل ليها. مي دونك فاش درت يعني فاش بدلت لو في بي ان ها هي لا فيديو ديالي خدامه اي جو بو بينيفيسي هنايا غراتويتمون. دونك غادي نحاول نعطيكم هنايا واحد un petit extrait Une crêpe au beurre? Non mais Yetili, arrête de faire des blagues. Mais c'est pas une blague. C'est tout le charme des... Toutes les choses que le renard a mangées dans les contes. Mais on aurait pu ajouter la poule, les œufs au plat. Donc d'accord, donc هنايا كاين ce qu'on appelle هنايا c'est de la lecture. هنايا je peux trouver le texte, d'accord, je peux trouver le texte اللي كاين هنايا d'accord. mais aussi donc نشوف ولا نخلي يعني حتى اللي يشوف لا فيديو. دونك هنايا كاينين d'autres choses الا بغيت نتعلمهم هنايا pour la maternelle مثلا. sinon je vais découvrir هنايا par exemple مثلا le CE2. دونك شنو نقدر نقرا في لو CE2 ولا شنو نقدروا نستافدوا من CE2 من لا كلاس élémentaire. بيان سور هنايا كاين عندي هنايا كيسيوني لو موند، كاين لو فرونسي، كاين لي مات، كاين لونسينيومون ارتستيك. وانا هذه هي الحاجه صراحه اللي عجبتني في لو سيت ويب، ان ممكن نمشيو في هذا لونسينيومون يعني لا كولتور ارتستيك باش تكون عند الدري صغير. دونك صحيح حنا بغينا نبنيو واحد الانسان يكون يعني مثقف داكور. جو بو شوازير لو سبور ولا ليدوكاسيون او ميديا اوسي داكور. دونك انا جو في كليكي في هذا لونسينيومون ارتستيك. Donc ça va me donner le site web هنايا ولا هاد لا فاساد هادي داكوغ. دونك هنايا كاينين كيعطيني هنايا لو بون هنايا لاغ مثلا ديال لو بلاستيك داكوغ. دونك جو بو فواغ هنايا شي وحده من هاد لا فيديو مثلا réaliser un livre magique داكوغ. دونك هادو دي زاكتيفيتي اللي يقدروا الدراري يديروهم يعني يخدموهم في الدار. دونك كونستروير ان فييكول مثلا يقدر يبني ان بوتي فييكول يصاوب مثلا واحد العربه صغيره ولا شي بحال هكا. je peux lui apprendre l'éducation musicale. دونك هنايا مثلا يتعرف على بيتهوفن، هذا درس على الموسيقى ديال بيتهوفن. دونك كاين الموسيقى الكلاسيكيه ايتترا. دونك نقدر هنايا نقلب على d'autres choses داكوغ. فوالا دونك عندي هنايا مثلا سي كي مايكل جاكسون مثلا تعرف على مايكل جاكسون او بيان ازنافور او بيان. دونك كيما قلنا كون جو كليك على هاد ليتاب هادي دونك جو اوتوماتيكمون سا فا مي دوني هنايا اون فيديو اللي اللي غادي تلقاو فيها ليكسبليكاسيون مثلا ديال لو تايم ولا ديال مايكل مثلا جاكسون. عندي هنايا ان بوتي تكست عليه داكور. Il se met en scène dans un clip façon film d'horreur où il devient un zombie et un loup-garou.
tout le monde essaie d'imiter ses pas de danse. Donc voilà, donc هنايا كيعطيك كاع لي زانفورماسيون بواحد الطريقه زوينه على مايكل جاكسون، دونك باش يعرفوا مثلا باش نعرفوا دونك ان بو كولتور. بغينا ليوناردو دافنشي مول يعني اللي رسم الموناليزا، لارتيست كي ابان الموناليزا. داكور دونك كيما قلنا هنا سي لاخ اون بلاستيك. دونك هنايا في هاد لاخ اون بلاستيك سي غادي نكتشفوا كيفاش ممكن نمودي هنايا مثلا ولا كيفاش نخدموا دي تروك هنايا بلا رون بلاستيك. داكور كيما قلت لكم سي بروبابلومون انا ما يخدم لكمش لو سيت مزيان. بور سو سي خصكم تانستاليو يعني واحد ولا ديروا واحد ليكستونسيون اللي غادي تبدل لكم الفي بي ان، سي كتبدل لكم الاي بي ديالك بحال لما مكونيكتاش من المغرب بحال مكونيكتي من فرنسا باش تقدر تستافد من هاد يعني من هاد لو كونتوني هذا. داكور دونك فوالا كيما قلت لكم غادي تلقاو في لا ديسكريبسيون يعني في صندوق الوصف غادي ندير لكم لا فيديو اللي غادي تقدروا تصاوبوا بها هاد الفي بي ان باش ما يبقاش عندكم هاد المشكل هذا بيان سور. دونك هذا واحد دونك عطيتكم غير واحد اللمحه على شنو ممكن تلقاو هنايا في لو سيت ويب. هاد لو سيت كيما قلت فهو ماشي خاص غير بالبريمير، فهو في الكوليج الليسي اوسي، وكما قلنا يا دي كور ديال المات، يا دي كور ديال الفيزيك، الفرنسي، يا اوسي لا كولتور. هذه هي اللي مهمه، سي لا كولتور يعني الثقافه. ممكن نلقى بزاف ديال الحويجات هنايا. اي جيسبر بيان انكم يعني ان الوليدات يستافدوا من هاد يعني من هاد لو سيت مزيان. وكما قلت لكم ما تنساوش تخليو لي في لي كومونتير الاقتراحات ديالكم الا بغيتو تعرفوا دوطخ شوز ولا دوطخ سيت مثلا، ولا شنو هما النوع ديال لي سيت ولا لي زاكتيفيتي اللي تبغيو تعرفوهم من بعد. دونك اللي نقدر نبارطاجيهم معكم ابري ولا ندير اون بوتيت ريشيرش ماشي مشكل. Et aussi, vous allez trouver كيما قلت لكم لا فيديو جايه دونك اللي غادي تكون على كيفاش ممكن انستالي واحد الفي بي ان باش نقدر نبدل لو في بي ان ديالي. ستادير الفي بي ان ستادير كنبدل لادريس اي بي ديالي وكنولي بحال راني مكونيكتي مثلا من على برا، بحال راني ساكن في فرنسا مثلا، بوغ بينيفيسيي من بزاف من لي سيت مثلا تقدروا تبينيفيسيو من هذا. دونك بوتيتر كو فو كونيسي دوطخ سيت ويب اللي ما كتقدروش تشوفوا الكونتوني ديالهم اترافير هاد لا ميثود هادي. vous allez donc découvrir comment se connecter في هاد لي سيت ويب هادي. اكيد فانتم غتكونوا استفدتوا بزاف من هذا الموقع، نتمنى ان الوليدات يستافدوا منه يعني لو ماكسيموم في هذا الكونفينمون ان شاء الله. ما تبخلوش علينا بتشجيعاتكم يعني في دي كومونتير في القناه، وكذلك انكم تبارطاجيو هذا المحتوى مع الاصدقاء ديالكم مع العائله ديالكم، وكذلك مع يعني في الفيسبوك ديالكم ولا في لي ريزو سوسيو ديالكم باش تكون الفائده تعم الجميع. وكذلك ما تنساوش اللي مازال ما اشتركوش معنا في القناه فانهم ممكن يشتركوا باش يوصلوهم يعني معلومات اضافيه يعني في الوقت اللي كنصيفطوها ان شاء الله، وتفعيل الجرس كذلك باش اشاك فوا كنحطوا فيديو تقدروا انكم تستافدوا منها. والى اللقاء في مواقع مفيده اخرى ان شاء الله.